السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم موديل فيستينا 2 خوتي، بزاف شباب في الفانكي، خرج تحفة ما شاء الله. خوتنا ضربوا فيها المحا كما راكم تشوفوا فيها خوتنا. خوتي la chambre هادي تحتوي على 3 portes coulissantes كيما راكم تشوفوا نتوما. عندك فيها deux spots الفوقا، فيها deux poignées في الباب الايمن في الباب الايسر خوتنا. finition تاعها ما نحكي لكمش خوتي، هذا الشكل الخارجي تاعها خوتنا. ندخلوا للشكل الداخلي تاعها خوتنا، فيها quatre étagères plus 5 دفات. ال milieu تاعها خوتنا فيها deux étagères plus la tringle. ال côté خوتنا على اليسار فيها quatre étagères plus 5 دفات خوتنا. رايه تاعها importation ما فيهاش تقربيع، تحفة ما شاء الله. ال métrage تاعها 2 متر 40 خوتنا. خدمنا لكم الباب تاع ال milieu تاعها زجاج fumé ب l'incisure باش يجي متناسق على حساب البيبان تاعها خوتنا. ان شاء الله تكون عجبتكم l'armoire. نروحو خوتي اللي تاعها اللي فيه 1.60 sur 1.90 خوتنا. ال capitonnage تاعو ف l'entêtage خوتي، تفضلوا معنا كيما راكم تشوفوا. l'encadrement تاعو مقسوم en deux خوتنا. l'encadrement تاعها كاع en bois rouge coupe 45 toujours. نروحو petit dossier تاعها خوتي، petit dossier تاعها اللي خرج تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه. درنا لكم un coffret لهنا تحفة ما شاء الله. dossier تاعو كاع imperméable خوتنا. la table de nuit تاعها خوتي تفضلوا، قاعدة زجاجيه fumée. درنا لكم هاد les treillis في les tiroirs خوتنا باش يجي متناسق مع l'armoire. بسم الله الداخل فيها deux tiroirs خوتي très très bien finis خوتنا. نروحو la coiffeuse تاعها خوتي، la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة ما شاء الله. toujours coupe 45 l'encadrement كامل en bois rouge، قاعدة زجاجيه خوتنا fumée. عندكم فيها 3 tiroirs لي تحفة ما شاء الله. les coulisses خوتنا importation، يلحق ال tiroir هنا تستوبا، يعني تحفة ما شاء الله. la finition تاعها ما نحكي لكمش خوتنا. خوتي السعر تاع la chambre هذا ان شاء الله تكون عجبتكم كما تعجبنا حنا. السعر تاعها 13 مليون و800 مع النقل والتركيب خوتنا 48 ولاية. ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. سلام. وعندكم ثاني متابعينا الكرام le pack promotion اللي فيه sommier coffret matelas D 30 porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. وعندكم le pack D 25 اللي فيه sommier coffret matelas D 25 porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. نشكركم خوتي على متابعه هذا الفيديو اللي كان رائع بزاف، بحضوركم باعجاباتكم تعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.